في la suite de cours ديالنا غادي نشوفوا donc la configuration électronique. La configuration électronique بعد ما شفنا bien sûr les sous-couches اللي ديجا شفنا في لا فيديو اللي قبل اللي سميناهم بحال لي زوربيتال. دونك كاين اس، كاين بي، كاين دي، وكاينه اف. والحاجه اللي خاصنا نعرفوها كي الا بغينا نعطيو دونك لا configuration électronique كنكتبوا دونك 1s 2s 3s 4s 5s 6 7s et ainsi de suite. دونك ملي غادي نجيو لهنا دونك تنقزو السطر كنكتبو 2 P 3P 4P 5P ainsi de suite. La même chose 3D 4D 5D ainsi de suite 4F 5F et ainsi de suite. إلا رديتو البال قد ما كنمشيو على اليمين كنقزو واحد السطر. هذه هي سكون ابل دونك لا ريغل دو كليشكوسكي. هاد الاسهم هادو راه مهمين دونك هو الاولويه ديال لو رومبليساج. غادي نشرحوا هادشي من بعد حنا جايين في الطريق. دونك تديروا بحال هكا فوالا الا شفتوها بحال هكا فوالا لا ميم شوز بحال هكا. دونك كتكتب انت هادشي عندك اون اتوندون دونك لا كونفيغوراسيون ديال اي اتوم كيما بغات تكون صافي. والحاجه اللي خاصنا نعرفوها كذلك بان لا كوش اس كتاخد توجور دو الكترون ما كتفوتهاش. دو الكترون هادو اللي كتبت هنا هما لي زيليكترون. دونك لا كوش اس كتاخد توجور دو الكترون. لا كوش بي كتاخد توجور 6 ديال لي زيليكترون. لا كوش دي 10. لا كوش اف 14 صافي. دونك إلا بغينا نديرو لا configuration électronique de l'atome de carbone. La configuration électronique de l'atome de carbone اللي عنده un Z est égal à 6 مزيان. دونك لا configuration électronique ديال لو كربون هي هادي. أول حاجة كنجي لهنا لا ريغل كنبدا بهادي 1s هي باش كنبدا من السهم الفوق. دونك 1s شحال عندها 2 دونك سي 1s 2 ها هي نكتبوها هنا. دونك 1s 2 زيد نجيو للثاني سي 2s 2 ها هي 2s 2 لان دايما اس كتاخد 2 الكترون تزيدوها دونك سي 2 S2. Après غادي نجي ل P. دونك هادي درناها بقات لنا هادي. غادي نجي غنسبق دو P عاد 3S2 غنسبق دو P عاد 3S2. دونك شحال كياخد نورمالمون P كياخد 6 ديال لي زيليكترون. دونك غادي نديرو 2 P 2 de telle façon أن هاد لا سوم هادو ديال لي زيليكترون اللي كتبت هنا هو لو نومبر 6 اللي هو لو نومبر اتوميك زد صافي. نورمالمون بي كياخد 6 ديال لي زيليكترون متفقين ولكن ما بقاوش. دونك تيبقى غير دو زيليكترون ها هما عندهم صافي. الوغ إلا قلت لكم نزيدو بعد ان اكزومبل ديال الاكسجين باغ اكزومبل وديك الساعات غادي نعرفو لي زيليكترون دو فالونس انسي دو سويت. الوغ الاكسجين باغ اكزومبل عنده ان زد ايت ايغال 8 صافي. دو لا ميم فاسون غيكون عندي AS2 2S2 depuis 4 نشرح لكم مزيان. دونك عندي 8 ديال لي زيليكترون نورمالمون عند الاكسجين عنده 8 صافي. دونك اول حاجه سي 1s2 ها هي عامره 2s2 ها هي. علاش 2 لان دائما لا كوش اس ولا لا سوكوش اس كتاخد 2 زيليكترون صافي ما كنفوتوهاش. زيد غيجي الثانيه سي 2 بي 6 ولكن الا درنا 2 بي 6 هنا غادي نطيحو في لا سوم ديال 10 ديال لي زيليكترون الوغ كو نو عندي غير 8.
دونك كنديرو الباقي هنا صافي. ناخدو un autre exemple باش نفهمو par exemple le chlore. Le chlore اللي عنده Z17. Alors نكتبو la configuration, donc AS2 2S2 2P6 3S2 هي et 3P, donc شحال غيبقى 3P5. انا نشرح لكم. الوغ عندي نورمالمون في لو كلور عنده 17 ديال لي زيليكترون، دونك كنبداو الاولى. دونك AS2 ما هي 2S2 ما هي 2P6 ها هي 3S2 ها هي زيد عليها 3P5. علاش ما درناش 6؟ لان لا سوم ديال هاد الارقام هادو كاملين، لا سوم ديال هادو خاصو يعطينا يتيكالا 17 اللي هو لو نومبر زاد ديال هاد لو كلوخ هذا. صافي مزيان. غادي نجيو دابا لي كيستيون اللي كيتطرحوا نورمالمون في ليكزامان في لي زيكزيرسيس، هو لا كوش دو فالونس. La couche de valence. La couche de valence par exemple شكون اللي كيحددها؟ هو لو نومبر n. لو نومبر n في هذه الحالة هما هاد الأرقام هادو، هما هادو هاد الأرقام اللي قلت لكم ديجا قبل. سي لو نومبر بيان سور لو نومبر كوانتيك برينسيبال اللي هو n. نعاود نذكر انا بان نورمالمون لاتوم عندها واحد نوايو شارجي بوزيتيفمون، كتبها هنا باش شارجي بوزيتيفمون كيدور ليها لي زيليكترون. ها ان تيغال 1، الدوره الثانيه ان تيغال 2، درت الدوره الثالثه ان تيغال 3. صافي. دونك انا في هذه الحاله اللي كيحدد لا كوش دو فالونس هو اكبر عدد في هاد الارقام هادو 1 2 3. الوغ الا شفنا دونك في النومبر ديال في لاتوم دو كلور، لاتوم دو كلور فين هو العدد اللي كبير؟ دونك عندي 1 عندي 2 عندي 2 عندي 3 عندي 3. دونك العدد اللي كبير هنايا دونك هو 3 هنا اي 3 هنا. دونك لا كوش دو فالونس هي 3s 3p. لا كوش دو فالونس هي 3s 3p. عارفين نكتبوها هنا لا كوش دو فالونس. دونك نسمحوا لي نمسح هذه. Donc la couche de valence il y a 3s. Voilà, c'est bon. J'ai les électrons de valence. Les électrons de valence. Valence بمعنى la couche الاخرى c'est-à-dire périphérique. Donc la couche de valence, les électrons de valence هي la somme ديال les électrons اللي كاين في la couche de valence. هذه هي la couche de valence. Donc la somme ديال هاد les électrons هادو اللي هو 7. Donc عندي 7 électrons de valence. صافي الشباب. alors إلا جينا مثلا دابا l'atome de carbone. l'atome de carbone إلا بغينا la couche de valence. la couche de valence هي هذه 2s 2p، حيتاش هذا هو العدد اللي كبير اللي كيحدد ليا لا كوش دو فالونس. دونك لا كوش دو فالونس نكتبوها بالورو. لا كوش دو فالونس لو كا ديال لو كربون هي هذه، هي 2s 2p اللي هي لا كوش دو فالونس. كوش دو فالونس. وإلا بغينا نحددو دونك ليليكترون دو فالونس هو لا somme ديال لي زيليكترون اللي كاينين في لا كوش دو فالونس. دونك سي 4. دونك سي 4 électrons de valence. سي بون. لا فيديو اللي جايه غادي نحاولوا نديروا دي زيكزامبل وغادي نتعمقوا في دي بياج اللي كيكونوا في هاد لا كونفيغوراسيون الكترونيك، سورتو ملي كيكون واحد لو نومبر اتوميك
زد كبير، وربما كيكون داك بعض دي غايق اللي خاصنا نعرفوهم سورتو في لو رومبليساج هنايا. دونك في الترتيب غادي نشوفوا كذلك لي كوش دو فالونس بعد لي كا بارتيكوليي، لي كا بارتيكوليير بلوتو. دونك وغادي نشوفوا كذلك لي كاز كوانتيك كيفاش كنديروا ليهم.